يعني بداية ايه front kick away. اوه nice، very nice. هذا المنيح يعني من لبنان، واصلا نحن عادة يعني كمشة. اوه كمان مع بنرجع بنركز. اوه هون wow، هون عم نشوف بعد اوه back fist قوية كمان عم نشوف. اوه صبتها هون. هذا الشيء بكلفه كمان يمكن. اكيد طبعا طبعا. هون كمان مرة جديدة كثيرة عم تنقل هيدا الحدث round. مع انه وضعه بالمباراة صعب. اوه محاولة back fist، هيدي صاروا برات ال ring. قلت لك غياس انه بتوقع مباراة قوية. ال ring هي اللعبة السويدية، يعني اللعبة البيروفية عم تجرب تتراجع.